تدرين شنو أقوى لحظة بحياة أي إنسان؟ كل لحظة نواجه فيها التحديات، نظهر فيها شجاعتنا. هناك تنبع قوة داخلنا، صوت داخلي يخبرنا بأن نواجه الخوف ونقف في وجه الشكوك التي تهاجمنا. تلك اللحظة عندما نقرر أن نقول بصوت عال: أنا أقدر. لكنت البنت الصامتة، تلك التي تمر بين الناس كظل لا يشعر بها أحد. لم يكن تجاهلهم لي بسبب عجز، بل لأنني كنت أجمع شتات أحلامي، أشتغل بصمت وأسطر أهدافي في خفقات قلبي. كنت أسمع النكات والعبارات الساخرة عن طموحاتي، لكن الأمور لم تكن كما يبدو لغيري. كل سقوط كان يشكل درساً لي، كل دمعة كانت تغذي روحي وتزداد عزيمتي. هذه المعاناة تكللني بالقوة وتساعدني على إعادة بناء نفسي، لذلك لم أستسلم. أصبحت أحلامي مثل الشموع التي تنير لي الطريق، وكل صباح أستقبل الحياة بتفاؤل وإرادة. وفي لحظة معينة تحولت من متلقية للإلهام إلى ملهمة للآخرين. الناس بدأوا يسألونني عن كيفية تحقيق الإنجازات، وأنا أجيبهم بكل بساطة: كان الإيمان بنفسي هو السر. إذا كنت تستمعين إلي الآن وتشعرين بأنك لا تقدرين أو أن الوقت قد فات، فأنا أقول لك: انطلقي من هذه اللحظة. اعملي ليس لإثبات شيء للناس، ولكن لتأكيد أن لديك القدرة على الازدهار. فأنت لست لوحدك، هناك قلوب تؤمن بك وأنا أولهم.